راهي رايحة تقابل رب العالمين وتشوف من العذاب عذاب الذين هو الشعب المسلم. قسما بالله العظيم يا ما عاشرت اقوام هنايا، والله العظيم يا ما عاشرت اقوام، عاشرت المسيحيين، عاشرت المسيحيين كاثوليكيين، مسيحيين بروتستانت، عاشرت كاع الاجناس، عاشرتهم كيما دينهم يقولوا كيما دينهم، كلمة مش محرفينها من كتابهم. احنا عندنا لا قال لك هذه عيب، لا هذه حرام، لا هذه مؤكدة، لا هذه محببة. كل واحد يحكم آية ويفسرها كما يبغي. قسما بالله العظيم مكاش شعب حرف كتابه كما راهم يحرفوا فيه المسلمين. وكي تغل به يقول لك، يجيب لك عن ابي هريرة وعن ابي مسيلمة ومش هاك يسموهم هذوك. حاجة انا ما نامنش بالباقي، حاجة مكتوبة في كتاب ربي نامن بها. للاسف عن ابي فلان وعلى ابي علان انا ما نسمعش به. ربي واش قال في كتابه عز وجل فقط. باش تروحي تقولي لي ابن فلان وابن علان، لا اختي انا ما كنشوفوا البنات. نعطيكم مثال، راكم قاعدين في حومه، قالت لك ربي يهديك، انا ربي يهديني، parce que نامن واش كاين في كتابه فقط، الحواشي ما نسمحش بيهم. اش بغيت نقول لك؟ مثلا رانا قاعدين احنا 6000 شخص، رانا قاعدين في دار، سمعنا دبزه برا، خرجنا نطلو، كل واحد يعطي قصة، كل واحد يعطي قصة. قال لك هي طيحت له، لا هو جاز عليها قال لها كلمة، لا لا زوج شعلوها بيناتهم. كي من هكا التاريخ، كي من هكا التاريخ، يا سبحان الله. ماش داخله راسي نشري كبش، نشري هايشه ونجوز عليها الموت، على بالي باللي سنة محببة، mais ما لا غالب. والله العظيم زعما هكا نجيب هكا حوجي، لا نجيب كبش وهنعيشه يومين 3 ايام ولا 4 شهور ولا ما على باليش راكم تجيبوه للدار، ومن غدوه نبكر عليه مدام ومصارينا هكا حاميين، قلبه حامي، كبدته حامية. ميرسي امينو على الفراشة، شكرا. وناكله. لا اختي انا والله لا العظيم زعما ما non ما نحبش اختي، وما نحبش نشوف الدم للاسف. صدقوني غير عن بالي salade de fruits ديالهم، وهي هذه الدجاج مع المركز مخلط ال saucisse ديالهم تاع الحاج. قالت لك ربي دارها، ربي دارها على سيدنا ابراهيم عليه افضل الصلاة والسلام، ما دايرهاش عليك انتي قاعدة في الدار. وهذه المرة راني شفت تهضر وكل العيد في الجزائر رجعوه، ما عندكش سيتا، ما صاي الناس ما عندهاش مسكينه، ما تعيطش ما تعيطش، ماشي فرض عليك. كاين مساكين الناس تسلف، الناس تكردي مساكين، كاين الناس اللي تبيع منقوش، اللي تبيع خاتم، اللي تبيع، ماشي لهذه الدرجة. لا لا ما عندكش ما عندكش، ربي راه عالم واش راه كاين في القلب، وربي راه عالم واش كاين في الجيب. اللي عنده عنده، اللي ما عندهش ما عندهش. قالت لك سنة ماشي فرض، اختي ما قلت لكش انا فرض، قلت لك سنة مؤكدة، سنة محببة حبيبتي، سنة محببة. حبيتي تعيدي عادي، ما حبيتيش تعيدي لا يكلف الله نفسا الا وسعها. وفيه داخل شغل بطيخ مقطع، قولوا لنا وشنو هذا جماعة الخير. قالت لك لا سنة مؤكدة، واختي سنة مؤكدة. ذبحتي نو.